حرم تونس من التأهل إلى كأس العالم، وسيطر على الدوريات المحلية في إفريقيا وآسيا بعد أن تلاعب بمئات المباريات وصنع لنفسه ملايين الدولارات. كان يدخل إلى غرفة تبديل ملابس اللاعبين وكأنه أحدهم، ويوجههم وكأنه مدربهم، حتى أنه في بعض الأحيان كان يوبخهم. وتفاخر في إحدى المرات بقوله إنه كان يسيطر على الدوري السوري بشكل أفضل من سيطرة الأسد على شعبه. وبينما كان راج يحدد نتيجة المباراة، كان مرؤوسوه في الصين يراهنون بملايين الدولارات ويربحون ملايين الملايين. لعبة تعتبر الأكثر شعبية في العالم، لكنها أيضا الأكثر فسادا. فإذا كنت من محبي كرة القدم، ننصحك بعدم مشاهدة هذا الفيديو، لأنك غالبا ستفقد الشغف خلال مشاهدة المباريات. فبينما يموت البعض بسبب خسارة فريقهم، فإنه من الممكن أن يكون هذا الفريق قد قبض ثمن هذه الخسارة. لعبة أم تجارة؟ في 2 أبريل عام 1915 شهد ملعب الأولد ترافورد مباراة بين فريقين ما زالت المنافسة بينهما محتدمة حتى الآن، وهما فريقي مانشستر يونايتد وليفربول. انتهت المباراة آنذاك بفوز ليفربول، ولكن ما بعد المباراة كان حكاية أخرى، خاصة بعد أن أضاع ليفربول ركلة جزاء بطريقة غريبة. سرعان ما بدأ الاتحاد الإنجليزي تحقيقاته التي أدت إلى الكشف عن تورط 7 لاعبين من الفريقين مع شبكة مراهنات، وكانت تلك أول عملية تلاعب بنتائج مباريات رسمية عرفها العالم. كانت المراهنات آنذاك تتم في مكاتب ضيقة وصغيرة، وكانت غير متاحة لكل الناس. أما الآن مع ظهور عصر التكنولوجيا، أصبح بإمكان الشخص المراهنة على جميع الألعاب الرياضية التي تتم بأي دولة في العالم، حتى بلغت قيمة مراهنات كرة القدم السنوية ما بين 700 إلى 1000 مليار دولار. وكثيرا ما يكون هناك مراهنات جنونية، مثل أن يراهن أحدهم على زوجته أو منزله ويخسر الاثنين. وشهد عام 2011 إحدى أكثر المراهنات جنونا، حيث راهن رجل بمبلغ $4 على 9 مباريات وأصابها جميعا، وحصل على $440,000. ليست كل القصص سعيدة كقصة هذا الرجل، ففي عام 1994 تسبب اللاعب الكولومبي أسكوبار بخروج فريقه من كأس العالم، وبعد 8 أيام عثر على جثته بعد أن تم قتله. كشفت التحقيقات أن دافع القتل كان خسارة عصابة المراهنات لمبالغ طائلة. فبسبب الأموال الطائلة التي من الممكن أن يربحها الشخص، بدأت تنشط عصابات منظمة للتلاعب بنتائج المباريات، ونشط معها أيضا لجان خاصة من الفيفا لمراقبة المباريات، ليتحول التلاعب بنتائج مباريات كرة القدم لجريمة واسعة النطاق في جميع أنحاء العالم، مثلها مثل التهريب والإتجار بالأسلحة غير المشروعة وغيرها من التجارات. ويحصل صانعو المراهنات الآسيويون وحدهم على عائدات أسبوعية تبلغ ملياري دولار، خاصة مع وجود عشرات المباريات التي تلعب يوميا، حيث يتجاوز العدد الإجمالي لفرق كرة القدم المحترفة والوطنية في جميع أنحاء العالم 10,000 فريق. شجع هذا الأمر شابا سنغافوريا أحب المراهنات بشكل كبير، لكنه كان يخسر، ولا أحد في هذا الكون يحب الخسارة، فأتيحت له الظروف ليصبح أكبر متلاعب في تاريخ كرة القدم. ويلسون راج بيرومال، مجرم كرة القدم. شهدت الصين منتصف التسعينيات انفتاحا كبيرا وصعودا عالميا واقتصادا مزدهر. رافق بداية الصعود الصيني تواجد منظمات إجرامية تبحث عن الكسب غير المشروع، ولديها سقف عال من المقامرة، فوجدت بكرة القدم الملاذ الآمن والأموال الوفيرة، خاصة أنه في تلك الفترة لم يكن هناك الكثير من التدقيق. احتاجت تلك المنظمات الصينية بلدا آمنا يصنف على أنه موثوق وأقل فسادا من الصين، فوقع اختيارها على سنغافورة التي كان ينظر إليها على أنها مركز أعمال الغرب. خلال هذا الوقت كان بيرومال مجرما صغيرا وسيما وجذابا،
لذلك وقع عليه الاختيار من قبل المنظمات الصينية. لم يخيب بيرومال الآمال وبدأ بإتقان العملية برمتها، وبعد أن تمكن من رشوة لاعبين بدأ بخداع اتحادات بأكملها بعد أن أسس شركات واختبأ خلفها مثل شركتي فوتي ميديا وفوتبول فور يو. فقد كان يتواصل مع الاتحادات لإجراء مباريات ودية بين المنتخبات الوطنية، وكانت الاتحادات توافق على تلك المباريات طمعا بالمال الوفير الذي يقدمه راج، وكان يدفع للاتحاد ما يصل إلى 100,000 دولار للموافقة على اللعب، ثم يبدأ بالترويج للمباريات واختيار الحكام، وأخيرا يعثر على ملعب ويستأجره ليوم واحد. قبل البدء بالمباراة ودون علم الاتحادات كان راج يقدم رواتب للاعبين والحكام ويتفق معهم على نتيجة واحدة. في ذات الوقت كان رؤساؤه يقومون بالمراهنة على النتيجة المتفق عليها. كانت المراهنات تتم بمبالغ صغيرة حتى لا تثير الربا، لكن بأعداد هائلة، وخلال دقائق كانت تتم مئات العمليات دون توقف حتى نهاية المباراة. بعد ذلك بدأ برنامج راج بالتوسع، وذهب إلى الدوريات المحلية في البلدان النامية، وبدأ بدفع الأموال للاعبين والمدربين، وبذلك أصبح بيرومال الذراع الأقوى لمنظمات المراهنة غير المشروعة على كرة القدم في آسيا، بعد أن تمكن من إخراج الملايين من أوروبا نحو الشرق ورشوة المئات من اللاعبين والمدربين والمسؤولين، والتلاعب بعشرات المباريات في دوريات كثيرة، حتى أنه وصل للدوري الألماني والإيطالي، حتى أولمبياد أتلانتا عام 1996 لم يسلم منه، وبذلك أصبح الرجل الأول المطلوب للفيفا. رحلة القبض على راج. بعد مرور أكثر من عام بقليل على تعيين بيرومال مسؤولا، بدأ نجم كريس إيتون يصعد باعتباره شرطيا صارما وملتزما بالقواعد. وبعد أن أمضى عشرات السنوات من العمل مع الشرطة الفيدرالية الأسترالية، انضم إيتون إلى الإنتربول عام 1999 مما عزز سمعته الدولية، ثم أصبح رئيس الأمن الرسمي في الفيفا، وتم تكليفه بإنشاء قسم جديد لمعالجة التلاعب بنتائج المباريات. في بداية الأمر وزع إيتون مجموعة من المحققين في جميع أنحاء العالم، وأعطاهم حرية التصرف بطريقة لا مركزية. قام عملاء إيتون بجمع المعلومات التي قادتهم في النهاية إلى سنغافورة ومن ثم إلى بيرومال، لكنهم لم يعرفوا أي تفاصيل إضافية عن مكان تواجده. خلال هذا الوقت تحول عمل بيرومال إلى روتين ممل، وبدأ يفقد المتعة والإثارة، خاصة بعد أن جمع ملايين الدولارات، فبدأ يراهن بنفسه على مباريات شرعية مستحيل أن يتم التلاعب بها، مثل مباريات دوري السلة الأمريكي ومباريات الدوري الإنجليزي، لكنه لم يكن يتمتع بالمهارة نفسها التي كان عليها في التلاعب بالنتائج، فخلال 3 شهور فقط خسر 10 ملايين دولار. بدأ بيرومال بمحاولة تعويض خسارته، وأصبح يأخذ الأموال من مرؤوسه في الصين، والمتوقع أن يدفعها لتضبيط النتائج، لكنه كان يراهن بها ويخسر مجددا. أصبح بيرومال أكثر تهورا واستهتارا، وأتت لحظة السقوط عندما قرر سانتياراج وهو أحد معاونيه الإيقاع به وإبلاغ الفيفا عن مكان تواجده. كان كريس إيتون رئيس أمن الفيفا ينتظر هذه اللحظة بفارغ الصبر، وبالفعل قبض على بيرومال واستقال بعد هذا الحدث التاريخي، وبعد أن قام بالكشف عن أكبر شبكة تلاعب في التاريخ. اعترافات قد تعصف بشعبية كرة القدم. عام 2011 بالتأكيد لم يكن عام بيرومال، بعد أن قبض عليه في فنلندا ورحل من هناك إلى المجر ليتحول إلى مخبر للمحققين لمساعدتهم في الكشف عن منظمات المراهنات في سنغافورة. وبدأ راج بالإفصاح عن الشركات والرؤساء. ما أخبرهم به كان مرعبا، لدرجة أن بعض المحققين قالوا أنهم غير قادرين على الاستمتاع بمباريات كرة القدم بعد الآن. رافق بيرومال في المجر صحفيين استقصائيين لكتابة مذكراته، لكنه تمكن من الإفلات منهما وهرب مرة أخرى إلى فنلندا.
غير اسمه هناك، ولكن قبض عليه مجددا عام 2014 وهو يحاول شراء نادي أتلانتيس FC. خلال هذه الفترة أصدر الصحفيان اللذان رافقا راج كتاب ملوك الكيلونغ، والذي لا ننصح مشجعي كرة القدم بقراءته، لأنهم لن يستمتعوا بأي مباراة يشاهدونها بعد ذلك، حيث يتحدث الكتاب عن تورط راج بالتلاعب بمئات المباريات، حتى أنه كان متورطا بتحقيقات يوروبول عام 2013 أو ما يعرف باسم العملية فيتو، والتي تضمنت تحقيقات في 680 مباراة جرت في 15 دولة حول العالم، 380 مباراة منها كانت في أوروبا، ودارت الشكوك فيها حول 425 حكما. ومن المباريات التي تلاعب بنتائجها راج هي المباراة التأهيلية لمنتخب نيجيريا أمام كينيا عام 2009، فقد احتاج المنتخب النيجيري إلى الفوز، في المقابل يجب على تونس أن تخسر مباراتها أمام الموزمبيق، وكانت تلعب كلتا المباراتين في نفس التوقيت. دفع راج المال لبعض لاعبي المنتخب النيجيري، ودفع أيضا للاعبين من منتخب الموزمبيق. حققت آنذاك الموزمبيق فوزا غير متوقعا على تونس بهدف نظيف، وفازت نيجيريا على كينيا في مباراة دراماتيكية، وبذلك كان راج سببا في حرمان تونس من التأهل، وتأهلت نيجيريا إلى النهائيات بشكل مفاجئ. هذه ليست الجريمة الوحيدة لراج ومجموعته، بل هناك عشرات الفضائح التي كادت أن تعصف بشعبية كرة القدم. فما رأيك بما فعله بيرو مال؟ وهل ما زلت متشجعا لمشاهدة مباريات كرة القدم بعد هذا الفيديو؟